كان واحد الراجل معروف بالبخل، ما كيعطي لا ريال ولا درهم. حتى مراتو ما كانش كتشوف معاه شي نهار زين، كل نهار يقول ليها الفلوس ما كتجيش بالسهل، خاصنا نخبيوها للزمان. مراتو صبرت عليه، ولكن في نهار قالت هذا الراجل خاصو يتعلم درس. ظاهرت بالمرض، ما كتاكل وما كتشربش، ومشى جرى عند الطبيب. رجع للدار وقال لها الطبيب قال خاصك ترتاحي ونفرحوك بشي حاجة زوينة. واش غادي تفرحني ولا غادي تبقى داير فلوسك تحت الفراش؟ لا، انا كنخاف غير يضيعوا مني، واخا دفنهم معايا. ماشي مشكل، الا متي انا دفنهم معاك كاملين. مات بعد الموت، وهي فعلا دارت كيس كبير في القبر ديالو. الناس تسناوها باش يشوفوا شنو فيه. قالت لهم الفلوس دفناها معاه، ولكن الحكمة قالت لينا اللي ما يصرف الحلال يعيش فقير ولو كان غني. ومن داك النهار الناس كيقولوا الفلوس كتنفع وانت حي، ماشي وانت ميت. الا عجبتك القصة ما تنساش تشترك في القناة.